انا مش هفرض نفسي عليك، عايزك تعرف ان دي اخر مرة انا هسأل بيها. عايز تسأل اهلا بيك، هلغي مشاعري بس كرامتي مش هلغيها. هتقول ظروف اللي اتفضاوت، دنيا واخدك مش كده، حفظت منك كل ده. هتقول لي ايه بقت غريب، ايه غيرك؟ والحاجة خلي نعذرك، ولا انت اللي بيخسرك تهتم بيه؟